مش شايف غيري يخاف عليها فهي مش عارف اسيبها. حياتي هي حياتها مختومة بقصتها، مكتوبة في مخي ان هي ليا غصب عنها. لو حتى هي نسيت لسه عايش فاكرها، وكأني شايف حتة مني عايشة فيك. يعني هعرف اخبارك واوصلك، ما هو لسه انت بتاعتي. استني ما تبعديش، خليكي ما تفرقيش، ما تهديش وما تكسريش كل حلم فينا. لسه باقي عليكي واقف وانت مشيتي مش غريبة. اول مرة تسيبي ايدي عجيبة، بيقووكي عليا بس Likey